السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا بخير. انا مانيش مليح اليوم، انا اليوم out، راني out. مأمورية زادت صعبت علينا بعد التعادل السلبي امام اتحاد عنابة. Toujours toujours عندنا problème مع عنابة، ماشي مع les supporters ولا، toujours نكونوا في les matchs تاع الصعود تصعب معاهم. عندنا toujours عقدة معاهم مع العنابة، toujours كل عام. ما نشفى لها في 2007 عنابة كانوا premiers، طلعوا وحنا باش نضربوا على troisième place في عنابه، ما طاونا، ماشي ما طاوناش لعبونا جراء، هما ضمنوا الصعود وحنا باش نلعبوا الصعود troisième place زيرونا الحاله، راحت لنا الطلعه. نشفى لها في 2007، هم زادوا عاودوها لنا خطره هذه، تضييع ضربه جزاء. مع شوف شوف، تقول لي الحاكم مباراة كان صح كان متحايل كان vicieux، بصح خاوتي ضربة جزاء الدقائق الأخيرة لازم تكون bien concentré. كان خايف، كان خايف عقبي، كان خايف وواعرة، ماشي n'importe lequel يتيرها. سما كراطينا وما كناش ملاحة، ما كناش كاع ملاح. عندك les milieux offensifs و l'attaque ما كاش، كان غير la défense اللي كانت défendre. بالحج ما كانش مليح، بن ساحة ما كانش مليح، واسمو شوكي ما كانش مليح، les attaquants كاع ما كانوش ملاح. Pourtant لحقنا جاتنا واحد الفرص هكذا، بصح ما دونيناش كاع يديك. اليوم كنا مقلقين بزاف، les supporters خصو في هذا الماتش، خصو كانت la pression تاع الغاشي يدخل البيت، mais جاتنا فرصة دقيقة الاخرى. واش حتزيد يا عقبي؟ واش حتزيد فوق من هذا؟ تماركيها نربحو، تماركيها يتنحى كاع le stress هذاك. طحنا في الفخ، طحنا في الفخ، تضييع النقاط في داخل الديار، وماهيش سهلة باش تلعب طلعه، ما لازمش تبردي les points داخل الديار. وماشي نلعبوا حتى الدقيقة الاخرى خاوتي. داش واحد يقول لي راح تطلع، ال football algérien ماهوش science exacte، ديرها bien في بالك، ماهوش علوم دقيقه. Capable ريوسات يخسروا، يديروا faux pas كيما داروا مع faux pas مع الخروب، normal. وربي ما فيه غير الخير، ان شاء الله قادم افضل. لازم تكونوا مع l'équipe يد وحده خاوتي، يد وحده، ماشي هذا يحبط ال moral هذا، يد وحده خاوتي. تهلاو في روحتكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.